اليوم تحدي بين حسين وبين باقر، واللي يفوز شو نشتري؟ اذا توقعون حسين يفوز حطوا مشترك، واذا توقعون باقر يفوز حطون like. تمام باقر؟ تمام. يلا، اسرع واحد يخلي الكرات على البلوك هو الفائز. واحد، اثنين، ثلاثة، ابدأ. عبد حسين، احسن. باغر راح انت، باغر، لا، باغر خسر. حسين فاز، تخسري. هذا باغر يوم خسر ويانا. مبروك حسوني، مبروك حسوني، عافية. انا فوز، قلت لك انا فوز. ابلع. يلا. ابلع، يلا ابلع. راح اسبح فيك اسوي. بيتشي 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 بيتشي. باغر، لا تضوج، لا تضوج. اذا جابهم هذا المقطع 1000 like راح اشتري لك مسبح. وانا والله شو يقولون حطهم. لا. بس يا خسر. يا. يا خسر خسر. الحين. لا لا.